السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير. كما تشوفوا في هذا الفيديو هنا حبيت نبارطاجي معاكم البسبوسة تجي تشهي بنينة بنينة بنينة، واش نقول لكم، وخفيفة. تابعوا الفيديو الاخير باش تشوفوا الطريقة كيفاش، وما تنساوش اذا راكم مش مشتركين في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وكثروا les j'aime والتعليقات نتاعكم. شوفوا كيفاش جاية هشيشه خفيفة تهبل تهبل تهبل. المهم يلا نروح نشوفوا الطريقة كيفاش، وما تنساوش كما قلت لكم الاشتراك في القناة. هنا اول شيء نبداو هو الشربات باش هكاك من بعد نلقاوها باردة. هنا نديرو زوج كيلات نتاع الماء، هذو الزوج كيله، هذو الكيله هذه نستعملها في كاملها. الزوج كيلات تاع الماء ومعها زوج كيلات نتاع السكر، نخلطهم كامل ونحطها ونحطها تغلي، يعني هكاك تكون نص ساعة ولا، ونطفي عليها ونخليها تبرد. هنا درت كيله ونص نتاع سميد يكون متوسط، شوية تاع الملح ونص نص كيله تاع السكر. ما نديرش بزاف parce que من بعد الشربات هي حلوة وتجيني بسبوسه تجيني حلوة، mais هكا انا كي درت لها كيما هكذا تكون احسن. يعني لهنا نص ثاني كيله تاع الحليب ونص كيله تاع السكر، وشفتوني درت sachet نتاع vanille، تاع السكر ال vanille. درت النواشف كامل، ومن بعد دوكا ندير السوائل. لهنا ندير 3 تاع حبه تاع البيض، البيضة تكون صغيرة، كي يعودوا كبار ديروا زوج. هنايا 3، ودوكا نبدا نخلط المكونات، ما نحتاجش batteur ولا حاجة، juste بال fouet هذا مكان. نخلط المكونات كامل مليح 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 هكاك باش نتحصلوا على خليط يكون هو يكون جاري، bien sûr مش جاري بزاف بزاف. وهكا نبقاو نخلطو نخلطو حتى تجينا العجينة، الخليط يجينا خفيف، يعني ما يجيناش ثقيلة. من بعد البسبوسه هكا تجينا ثقيلة، non، لازم تخلطو، تبقاو تخلطو هكاك 5 دقائق ولا باش تحصلوا على تكون بسبوسه خفيفة. وفي الاخير نضيف sachet نتاع خميره الحلوى ونخلط bien sûr، ونكون مشعله ال four تاعي على 180 درجه من تحت. كما تشوفوا انا درت لها القارص باش هكاك تجينا بنينه. قلت لكم نشعلوا ال four تاعي على 180 درجه، نشعلوها من تحت ومن بعد نشعلوها من فوق، نشوفوا الجوانب بداو يحمروا نشعلوها من فوق. هنا البلاطو نتاعي درت له شوية تاع الزيت هكا، ندهنو شوية تاع الزيت هكا باش ما تلصقليش، يعني هكا درتها بال pinceau. ومن بعد نضيف الخليط نتاع البسبوسه. ليكم شوفوا كيفاش الخليط، يعني العجينة تكون جارية، مش جارية بزاف بزاف. المهم كي ديروا المكونات هذو كامل راح تجيكم بالطريقة وتجيكم ناجحة. انا خرجت البسبوسه ça y est وندير لها شربات وهي باردة، والبسبوسه تكون يعني directement، يعني نخرجها من الفوق نديرها directement، ندير لها شربات وهي باردة. شوفوا هنا يتشربت، هذيك هي يعني الشربات اللي درتها هي، يعني ما نضيف وما نقص منها، يعني هي يعني تجيكم بالطريقة هذه. ومن بعد شوفوا قسمتها، درتها صغيرة مربعات صغار ودرت فوقها، تقدروا ديروا كيما تحبوا نتوما التزيين من فوق كيما تحبوا، اختياري. ولا هنايا دوكا نقسمها، خليها يعني ترتاح شوية، ومن بعد قسمتها في الليل هكا باش يعني نشربها ناكلها مع القهوة. هاي ليكم شوفوا كيفاش المنظر تاعها شباب، وهي جات يعني كيما قلت لكم هايلة هايلة هايلة، وجات هشيشه وخفيفة. يعني قولوا لي رايكم في les commentaires، حطوا التعليقات نتاعكم، ونتمنى يعجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم، وقولوا لي رايكم في les commentaires. واذا راكم جديد ما تنساوش تحطوا لي التعليقات نتاعكم هكا باش نعرف الناس اللي دخلت عندي، parce que كاين ناس دخلت عندي في القناة نتاعي. ومهم نقول لكم في فيديو قادم ان شاء الله، وبسلامه.